السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وبصحه جيدة ان شاء الله. اليوم نهار جديد وفيديو جديد اللي غادي نشارك معكم فيه هذا البرجر، او غادي نشارك معكم فيه ال lunch box اللي غادي ندير لوليداتي. كفكرة هكا برجر بالكفته والخضره، اللي وليداتها ما تياكلوش ليها الخضرة تدخلها لهم هكا مع الكفتة في البرجر، راه غادي ياكلوها ما غاديش يحسوا بها، كيجي الصراحة زوين. صراحة وليداتي تياكلوه ليا. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، نخليكم مع الفيديو والمقادير. كيف ما كتلاحظوا عندي هنايا شوية ديال الكفتة، عندي هنايا مرتديله محكوك، عندي خيزو محكوك، عندي شوية الملح، شوية البزار وبيضه. والبنات ممكن ديروا حتى بصله مقطعه رقيق ديروها حتى هي معاهم، وإلا عندكم حتى ال courgette حتى هي دخلوها في هذا البرجر هذا. المهم انا اكتفيت غير بهادو جوج، غير بهاد المرتديله صراحة مرتديله تياكلوها الوليدات، غير دخلوها لهم هكا في البرجر كتجي حسن. وخيزو محكوك صافي. كيف ما شفتوا راه خلطت كلشي، يعني كلشي مرة واحدة هكا وكنخلط تتمزج ليا الكفتة مع هذيك المكونات الاخرى. كيف ما كتلاحظوا حتى مزجتها مزيان. وممكن تضيفوا جوج بيضات، انا خليت الخليط هكا شوية عاقد، ممكن تضيفوا جوج بيضات يجيكم الخليط خفيف كتهزوه بالمغرفه. هانتوما غتشوفوا الطريقة ديال الطياب. انا هنا هاد المقله هذه ديال البغرير ديك الصغيوره نخليها غير لهاد البرجر، كنطيب فيها غير هكا هاد البرجر، هاد الكفتة هذه باش تجيني قد البرجر نيشان. كما كتشوفوا راه درتها تسخن، يعني واخا تبان لكم قشرة راه ما كندير فيها لا بغرير لا والو، هذه اصلا ما تصدقش فيها البغرير، مخليها غير هكا كنطيب فيها هكا الكفتة صافي. غندير شوية ديال الزبدة نخليها حتى كتذوب، وها نتوما معايا. هنا بعد ما دابت لنا الزبدة كنقسم هذاك الخليط على جوج. كما قلت لكم ممكن تديروه خف من هكا، تزيدوا بيضة اخرى ويجيكم الخليط خفيف وتهزوه بالمغرفه. انا خليته هكا ثقيل صافي. كنسرح بواحد المعلقة، كنسرح على حساب الدورة ديال المقله. علاش قلت لكم راه كتجيني قد البرجر نيشان. هاد المقيله هذه الصراحة نفعاتني، يعني ما نبقى لا ناخذ cercle ولا نيشان قد المقيله كيف ما كتلاحظوا صافي. وغادي نخلي هاد الكفتة هذه طيب. كيف ما قلت لكم الخضرة اللي بغيتو تدخلوها في هاد الكفتة هذه تدخلوها، ديروا زيتون مقطع رقيق، ديروا بصله مقطعه رقيق، ديروا ال courgette، ديروا خيزو، اللي عندكم ديروه صافي. بعد ما كنحس بها راه شدات راسها من ديك الجهة كنقلبها على الجهة الاخرى ونخليها طيب. والكفته ديالكم ما كتجيش ناشفة، راه ما كتجيش الكفتة ناشفة، كتجي طايبه مزيان وكتجي فازقه من الداخل، ماشي ناشفة فحال كنطيبوا الكفتة بوحدها. صافي غادي نعاود نقلبها. في هذه المرحلة هذه غادي ناخذ فرماج ديال الساندويش وغادي نحطو من الفوق باش يذوب شوية فوق هذيك الكفتة. كما كتلاحظوا نخليها واحد شوية فوق البوطه عاد نحيدها. ندوز نوجد الخبز ديال البرجر. عندي هنايا الخبز ديال البرجر اللي غادي ندهنو بشوية ديال الصوص. انا عندي هاد الصوص هادي sauce cheesy ديال البرجر، اي صوص عندكم ديروها، اللي كترتاحوا ليها واللي كتعجبكم ديروها صافي. غادي نجيب ديك الطرف ديال الكفتة غادي نحطو في وسط من هاد البرجر هذا، وغادي نعاود ندير شوية ديال الصوص من الفوق. الا كيبغيو لكم وليداتكم مطيشه والبصله والخس هكاك خضرين ديروا ليهم هكا des tranches. شفتوا هذه هي الصوص اللي كندير انا وليداتي ما تيبغيوش داكشي في وسط من البرجر، ما تنديروش ليهم. الا تيبغيو وليداتكم داكشي ديروا ليهم هكا tranche ديال المطيشه، بصيله هكا خضراء والخس. انا كنكتفي نخليه ليهم بهاد الطريقة هذه. صافي، بنفس الطريقة غنطيب الكفتة اللي تبقات ليا وغادي نديرها في البرجر الثاني. غادي نزيد شوية ديال الصوص من الفوق، وهذا هو الشكل ديال البرجر ديالنا. كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي لذيذ وعامر، وفي نفس الوقت راه غاديين ياكلوا معنا الخضرة. راكم شفتوا راني درت فيها خيزو. كنقسمهم اليوم بهذه الطريقة هذه باش ما يجيهمش صعيب في الماكلة. كنقسمهم وكنغلفهم ب papier aluminium صافي، وكنديروا ليهم في les boîtes ديالهم. الا بغيتو هكا نبقى نشارك معكم ال lunch box اللي كندير لوليداتي، مرحبا. المهم شي حاجة ساهله، وهذا الشيء راه يعني حتى كنفيق في الصباح عاد كنوجدوا ليهم، يعني ماشي كنوجدوا في الليل وكيبقى يبات ولا لا، حتى الصباح. وبالنسبة للبنات les boîtes، انا تيعجبوني هاد les boîtes هادو تيتسدوا مزيان، اما هادوك اللي فيهم الطاجات ما عنديش معاهم. يعني تقدري تكوني دايرة les pâtes، شنو غديري في الجهة الاخرى، شي حاجة اللي كتسخن وغديري ليهم ال goûter في الجهة الاخرى، ما جاتش. انا كيعجبوني هاد les boîtes، يعني كل حاجة في بلاصتها. هذا الغدا ديالهم وال goûter ديالهم كنديرو في ديك البواطه الاخرى الصغيرة. صافي، هنا عندي جوج وليدات، ها هما الغدا ديالهم بجوج، وغادي ندير ليهم ال goûter ديالهم في هاد les boîtes الصغيورين هادو. هنا درت ليهم طريفات ديال الكيكه بالشوكولات، صراحة كتجي زوينة حتى هي، كتعجبهم هاد الكيك ديال الشوكولات. كما كتلاحظوا كديروا وليداتكم داكشي اللي كيبغيو. انا كنحاول نتفادى انني ناخذ ليهم بيمو اولا داكشي، المهم كنصايب ليهم في الدار. كما كتلاحظوا البواطه اللي اللون ديالها في الاحمر الوليد، وهذا اللون هذا اللبنيه. صافي، قريعات ديال الماء، واحد الياغورت. هذا هو ال lunch box اللي درت ليهم اليوم، اولا هذا هو الغدا ديالهم ديال اليوم كما كتلاحظوا. حتى هاد les sacs هادو كيكونوا من الداخل فيهم داك الالومنيوم، كيحافظوا لنا على الماكلة. قريعه ديال الماء، ياغورت، ومعلقة باش غادي ياكلوا داك الياغورت، وواحد الفوطه اللي كنديرها ليهم ضروري هكا يمسحوا فيها يديهم. صافي، هذا هو الغدا ديالهم. نتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم، ونتمنى هذه الفكرة هذه ديال البرجر تعجبكم وتجربوها لوليداتكم. انا متاكدة غادي تعجب وليداتكم، حتى نتوما الا درتوها لريوسكم نيت راه غادي يعجبكم. نتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم، ولا عجبكم ما تبخلوش عليا باللايكات وبالكومونتيرات الزوينين ديالكم، وتبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي. ولاول مرة كتزور قناتي ما تبخلش عليا بالاشتراك وفشي commentaire زوين يكون في حالها. هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يعجبكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.